Bon, السلام عليكم. Surprise surprise. انا راح نديرو شوية un petit live معاكم à partager. ما تنساوش ال partage. ها مدام فازو راهي occupée. حنا راح نديرو لهم des petits sandwichs. إيه. واش راكم؟ Ça va؟ راكو bien؟ ديرو les petits sandwichs، عشيوهم اليوم خفيف ظريف، هكا باش ما تقوليش ما تعاونيش وما ديرليش. عليك هيا les fidèles، un bon partage، شرفونا باش ما تقولكش. هيا شرفونا، ديروا لي الوجه ليا. هيا partagez partagez. معليش معليش. Yeah, давай. شلونك؟ Ça va؟ Yeah. Merci, merci. Merci. Bon, عندنا un petit viande hachée ملاح. This is the best. ماهي في الحال. Bien sûr نطيب للمرا تاعي ولولادي، عندك الحق، bien sûr. وراه المشكل. يعني هذوك صحاب القلوب الضعيفة اللي هكا باش شنو هذا؟ صحيح. Petite orangère. واش خويا؟ صباح بيبي. صباح. واش راك خويا العزيز؟ كيفاه؟ والله الحمد لله، حكمتني راني في كوزينة. والله راني في كوزينة نطيب. وين راك انت؟ في الفورما؟ من بعد شوية نعاود لك، معليش. نعاود لك من بعد شوية، معليش. لا خلاص خويا العزيز، ربي يحفظك، يعطيك الصحة خويا. Les hommes، les hommes خويا العزيز. هاي هاي، صحيح صح خويا. واش خويا جبران؟ Ça va حبيبي؟ لاباس شوية؟ كيف؟ اسمع، خليني بك واحد 5 minutes نعاود لك. صح خويا، صح. مدينة غير بالعقل. C'est juste des petits sandwichs, viande hachée omelette au fromage, هذا ما كان. C'est ça le menu, c'est pas un menu, c'est des sandwichs. حاجة خفيفة برك، مانيش رايحين نروحو لديد، ما قلت مانيش رايحين نروحو للثقيل، ايه اللي يجي برك. Voilà, juste pour donner un caramelized onion كما نقول لكم، caraméliser oignon. هكذا نديروها côté، من بعد هذيك عاود جيب هنا، دير هادي هكذا ونبداو la viande hachée. هذيك موجدة في الكحل، ملح، مطولهاش بزاف les épices parce que هذيك ça change de goût. هادي في الكحل، ملح ماكسي، بصح تزيد لها كمون مليحة، كمون حاجة أخرى ما كان والو. المهم البصل ديرو de préférence ديرو sur côté كيما درتو أنايا. وديري هذا هو. Bah oui, il faut les aider parfois. ما فيهاش عيب, non. الا درت حاجه عيب ولا قولوا لي. كاش وصفه قلت لك, y a pas وصفه باينه. Viande hachée, قليت شويه viande, شويه j'ai caramélisé les oignons. من بعد نخدمو les boulettes viande hachée هكذا. قلت لك شويه فلفل الكحل, شويه ملح. الا حبيت ديرها كمون اختياري, ماشي حاجه, انا نحب الكمون. واحدة اخرى, un petit sandwich. وشنو تقطع له ال fromage, دير ال fromage هريسه bien sûr. هادي اللي حب يزيد la moutarde, c'est encore mieux. ومن بعد هذيك هادي هي, هذا ما كان. هما راهم busy شويه اليوم. قلت لها نديرو لكم يا سيدي اليوم, نعاونوكم نعاونوكم. رامي. Who's knocking? واحد الريحة ما شاء الله. أنا مش عارف نقول ما عنديش, أنا ما نكونش على حسب الصوالح. هاي simple. Faut laisser simplifier les choses. ماشي عليك نجيب منصوري خويا, بارك فيك. دوكا جاو في البيت. Bien évidemment, sur le bête. Bon, il y a ceux à chaque fois, mais je m'en. Bon. باينة ملح. الكحل. هذيك ملح الكحل. بالله الريحة وطو ماشي حاجة كبيرة, viande hachée, الكحل, ملح, شوية كمون. السلام عليكم. صح شوف هيك. مازال بيبان نكملوهم هكا الاخرانيين. نضربو البيض هكذا, من بعد هذيك لومليت تجي مع ال fromage مع les oignons و viande hachée تقعد هكذاك. هاهي نجدو نحط هنا des tomates. هاي ليك. هاي ليك. Bien évidemment تنحيو هذوك الفوقانيين. زوج حبات برك طوماطيش، هذا ما كان. Deux tomates pour quatre personnes, c'est plus que assez. نحيو الاخر من بعد تعرف ها. نوجدو كلش، بعد يجينا كلش ساهل à la fin. يلا ماشي عليك عزوق، الله يحفظك. Bravo, merci فيفاي. ان شاء الله on essaie تجيب لينا كيما تاع فازو، on essaie. الله يسلمك اتخوز. يعني كاينه حاجه، la viande hachée ما تخليوهاش طيب بزاف حتى تنشف، faut qu'elle soit juteuse. هايك انا نحيناها الكاتيك. واش نجيو نولو منا هكذا، هادي هكذا، شفت حتى لتما. نديرو هنا la viande hachée parce que هاي تجيني فيا باش ندير les oignons هادوك. كاش ما لي تساع، تعرفوا لي تساع هكذا، لي تساع. عاود ارمي les oignons. هايك ها les oignons. شوية زيت ديال الزيتونة باش هنقو. هايك ها ها ها. هايك دوكاتيك la tomate. باش تجينا سافية و la tomate تاني تجي بنينة. هاي ليك. شوية رشة ملح parce que عندنا الملح déjà في الاخر، غير رشه برك ماشي حاجة كبيرة. هاي ليك خلوها تاخد شوية والبيت تاعنا ويسمع فيها. ها ندرب كما يحب الخاطر. يلا يلا هالي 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 ديك ساسوت، كش ما نزيدو كش ما والو، ما كاين والو، كاين كلش تما درنا كلش هكذا. ها خليها تدفى شوية طوماطيش برك، ها تدفى لنا شوية والوصفه خلاصت. هاي ليك les sandwichs، عندنا الباكات تاع ميكاري، هاهم ليك الباكات نوجدوهم. ها donc 4 ساندويتش ولا 5 ساندويتش ولا 6 ساندويتش. هاي ليك تيتي تيمو love you بابا. ها هاي ليك. donc نخليها تبان غير شويه ماشي بزاف باش تقعد. ها bien خلاص. دوكا تيك نوجد les sandwichs. نوجدو les sandwichs كيفاش؟ امشي امشي. هنايا تاع الخبز في الأومليت هذيك راهي هاي راهي وجدت تمتم. هاي ليك هاي تفطفط عندي لي. ها شوفوا ال visuel تاعها والله غير شابه fort. قلت لكم ما نزيدوش طيبوها بزاف ها parce que هادي هي ما تنساوش c'est un sandwich تاع ال viande hachée omelette donc il faut que ça soit un peu soft حنينه للماكله. ها هاي ليك. بوم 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 بوم. هكذا هذا كان viande hachée نحيوها نديروها منا parce que ما تنساش من بعد نعاودو نرجعو ال viande hachée شويه باش تكون الله يبارك فريشكا بحالها. ها شوفوا هاي ليك هام les oignons من الفوق الله الله شابه حنينه. نعاودو نجيبو la viande hachée تاعنا. ها هاي ليك دوكاتيك. L'astuce وين راه؟ L'astuce هنا كي دير ال viande hachée هاي ليك. ها هكذا شويه ومن بعد نخدمو les sandwichs. Bon نبداو نقيو الحاله تاعنا باش ما يقولولكش تعرف كيفاش ما تنفازو تبدا تربيلي كنخلي الدنيا مصحاب. ماشي هاي ليك الدنيا الله الله نقيه. باش نكملو هذوك المعينات. ها عاودو هاي ليك. واش تقولوا؟ هيا قولوا رايكم. والله غير رائحة ولا أروع، أقسم بالله يا خوتي ماني نكذب ويا خياتي ماني نكذب. على كل حال كاين اللي على بالهم باللي ها خليها تبرد شوية هكذا. Bon واش درنا واش ما درناش دوكا ديك نرجو. هاي ليك دوكا ديك نجو لهنا. Oui bon هذا تاع تيمو دارنا حاله اليوم des dessins. هذا هو البسكوي تاعو هنا. Oui ان شاء الله نضربو les sandwichs تاعنا. ضربو ثلاثة ثلاثة. ها ست في الحالة. يلا نجيبو ال fromage gruyère bien sûr. طبعا على حسب الاختيار، ماشي لازم gruyère. عندك ثلاثة نقسموهم. يلا يلا ويلا. الهريسة وين راكي؟ وين راكي يا الهريسة؟ يماهم يماهم وين راكي؟ Bon هنا نحيو هادية نجيبوها هنا باش هكذا نطفيو برك على الآخر. هيا قوي قوي. ايه هذا جاني شوية صغير، هذا نديرو تيمو. يلا تيمو شوية هريسة، ايه شوية، ها ماشي زعما نصدولهمش ما ياكلوش، ها ايه شوية un peu fromage. تاوعينا يا spécial زوج هريسه. هيا حطوا، هيا هيا les femmes، هيا les femmes دياولي، هيا ma reine ma queen. هيا هيا. Bon هاي ليك هذا مغرفة الكبيرة هادي بعداتك. قال يا وليدي واحد الشيء وطالع منه. شوفوا ها هاو le sandwich، ها خفيف طريف. يلا هنايا نوجدو لهم، نوجدو لهم. انا ما صبرتش والله، انا نسرق واحدة منها هكذا خفيف خفيف خفيف. ها لا روعة. تيتي love you بابا. جاي ان شاء الله نكونوا عندنا حسن ظنكم. خرجي منا برا برا اختي. اش رايكم؟ قتلنا تاع spécial وقتلنا اختي، ما فهمتش. ما spécial. قتلنا اختي. هيا قولوا لها، قولوا لها متتبعين هيا. حوحو. إمام. ما بارطاجاولكش كاع. معليش. إمام. خليهم. مام. بارطاجاولك 100 قريب 200. ها بارطاجوا خيرهم. There's nothing in the fridge. قالت لك وحده كامار معك كاسكروطه كنت تدصر. There's nothing in the fridge. درتو رايكم وختي يا وقت لقطوا روحكم مليح، هو بس النواظر ويهبط هسه تدخل في التليفون، دخل في التليفون. يقرا، كاين اللي كان على بالك. دخل في التليفون ويقرا يا اختي هاك وطايح. merci merci. وهذوك شكون اللي كانوا يعيطوا لك؟ انت بديت ال live وبدا التليفون. عيطي واسمه زهير مسكين. مساكن كاع انت. زهير. قسم على زوج ما نحكمهمش هكذا كبار. لا شوفي باش قول حسبتهم. spécial. هاي لولو. ما حبيتش خايف التليفون، خلينا ما يدير في دوز انا، خلينا منها دوك تقتل الريجيم والفيلم There's nothing in the fridge. Do you wanna eat? حطهم هنا في الطبرسه، طيحت هاد الخرده كاع نخدم كاع، شكون اللي ينقيها؟ نقي انا. نقول والله غير انت. والله انا نقي وانا جبت جديد. ما جيتيش جديد اختي، نحشم نقول لك هذا كل يوم. ما تعرف ما فيها. ربي معاك خو، الخدمة تاع برا وزيد الخدمة تاع الدار وزيد بزاف. كل نخدم في الدار. ايه بزاف عليك. كي نحب يدير كلش، ما كاش مشكل. بزاف عليك، ما انا نحشم نحشم نقول لك خسر ولا عاون. كاع واش ديري، قلت لك tu es ma queen. هاك وينهم وينهم؟ شوفوا شوفوا يا ناس شوفوا. لا لا، خليهم يصوروك انت. قول يعطيك الصحة. خلوهم يصوروك هاي. قول يا فرحان. صوروه صوروه اجري هاك صوروه. ها. بس نحي. بس نحي النواظر. النواظر. نحي النواظر. ها. صوروه. واش رايكم؟ صوروه. ها. صحتكم. يصوروك مازال، احبس اسكت، خليه يصوروك. باش يحطوني في الاخر. معليش يصوروك، انا نديها وش يحطوا وين يحطوه؟ وين على بالي أنا؟ طباخ انت، فاش خير منك هذوك الطباخ. طباخنا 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 جميل، عطينا عطينا مقروطه وطاجين. وحق الله غير ما حبش يتصور، ارواح. non non non، خلاص. يديروك سناب شات. vexé. علاش t'es vexé؟ non. وقاعد تغني، كاين واحد يتصور بالماكله ويغني. انا عم بالي تقيل وخفيف عليا، انا كي تقلت هو خفيف. بالعقل هكذا وكيما ديروا لي الشاف. هاي هاك وهادي مليحة هكذا. يا ربي. هاي هاي. يا ربي جيب لي الصبر يا ربي. حل والله غير يحكموك بكاع les poses بركا. راني ندير لهم. ما ديرش خاد وكدا يصوروا، اجروا سناب شات، خذ اللي السكر قسم. اني نوجد في الدوزه والله غير مازال لي. هيا هكذا باش يحكموا كاسكروطات ما عندهم ما يديروا. هيا صوروا. سناب شات. شكون هادو اللي مداير الموسيقى هذا الجا؟ جا. يلا صورتو. شحال sérieux. هيا خلاص خويا، راح نموت بالجوع. بصحتكم. تاكلش. سيوها ورجعوا لي بالخبر، لا ما تندموا. Bien sûr que je veux manger. Oui, Me. come in, come to eat. Dad. There's nothing in the fridge, Dad. Come to eat here with me. شوف كيمو, you always messing up. Okay? طوماطيش علاه؟ طوماطيش نحبو خضر انا، ماشي طايب. انا نحبو هذا الشباب. نعطيك كاين خضر مقطع. سمعتك تقول لهم الكمون قلبي حبس. انا بك حنديرها كاع كمون. علاه دير الكمون؟ شوف اختياري. نكمل، بقاو غير هاد المعينات وبعد نديرهم كي نكمل. غير تاكل. بدا نخرج من السينيكا، بدا هيك طلعت فوق الوسن باش جبت الفاليزه. فوق اهو. بصح يا كويتهم بالحار على بالك. يحفظكم. انا عيانه عيانه بزاف عييت. هاكي واش خص فيها هنايا؟ قازوزه. والله غير كاين. ديريري. والله غير عن بالي ما كاش. ديريري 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 ديريري. هاكي هاكي. بسم الله. هيا وليدي. What's this? نحار. ما فيش. صوتوا. ما فيش الحار تاعو كاع. And there's no empty. قلت له طوماطيش تمسخر بينا. انت واقيلا كيتي توري. خاخ يقتلوا. بسم الله. I know what's dead. الحقرة. بنين بنين. والبصل. Yum, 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 yum. Yum, yum. وراه المشكل اختي، شحال من وحده تزوجت مع راجل كان عايش هنا سيق مسح دارهم كاع، رجال هنا كاع عايشين célibataires. كمل زعما احسن معاهم. Dad, قلت لها ما ديري والو نحن ندير. والله المشكل. Dad, you took all the paper tissue. سقسي اي وحده تزوجت الغربة راجلها كيفاش كان عايش هنا. pourtant هنايا كان عايش مع يماه وكاع عايش في باري. Dad. اقسم بالله كانوا الناس جابوا نساهم من الجزائر ما يخليهم يطيبوا، قول انا نطيب. هذا غريبة في تصاورك. دوك الجيران 10 تاع الليل يطفي. ما يسبكتي. لولو مخلوق اي ريجيم اختي، راهي régime strict. لولو اي ريجيم ما تقدرش تاكل هاد الماكلة. ايمو. What? What? ما يخلصش. Okay, I'm gonna. دوك رامي ياكل زوج. مليح. مراد واحد قال لك non la vie c'est comme ça. هاي في باري. تحياتنا اللي يعرفوا المعيشة. هايل بنين. كتر خيرك والله. خير الماكلة تاع برا. شفت بصحتكم فاز ويسلمك عمري. لزمني repos انا يا اختي، لزمني repos ني بزاف عيانه من رمضان déjà في الجزائر تطلعي عيانه من الجزائر. شو غير الحار. انا نحب piquante، ما نحبهاش تكوين تاع شوية. مليح. لا عضت شوية، عاودي شوفي عضت شوية، هذاك كاع ما فيهش غير كولاه. دوكا كي نعاود نولي les recettes تعاود تولي في اليوتيوب راك موجد. راك موجد. ندير لكم ال recette في اليوتيوب تاع ال thon كاع. هو ما راح لباري مشي كي حالتي. هما قالوا عملوا شطلة غدوة. هي طيبة. Concentrée مع les commentaires مانيش فاهمه. انا كي نشوف كلمة صغيرة نحب نقراها شنو. اخا دخل في دخل اخا يا عمري على عمي الله الله. صافي ماما كي تطلع لفرنسا تجي direct. قول عمرك ما خدمت فيهم. نحب القناة. انا اللي نسقسي فيك وانت concentré. ما على باليش. ما على باليش واش كاين. غدوة تجي وخلاص. ممكن. غدوة طالعة لفرنسا. بالي يجي طايب معكم انت وتيمو امين. تجي غدوة يومين. بزاف عليها. ميمي طالعة 25. الحمد لله يا ربي. ديرينا بيتزا في الفرماج. اخت يعني دايرة في اليوتيوب، دايرة انواع تاع البيتزا من تاع المقله. De Tarragona tonton les hommes. ناس تاراغونا. بصحتكم اختي فازو، ميرسي. الله يبارك، عائلة محترمه تعجبوني بزاف، ربي يحفظك ma sœur. Merci. تقول لكم تشوفوا في الفيلم. بصحتكم فازو، ميرسي. دادي علا، نتمنى كل وحده تشوفوه. فازو بصحتك يا الفحله، ربي يعاونك. تقتلوا على بصحتكم اختي فازو، ربي يحفظكم. Merci. Mon oncle, que Dieu te protège, Jolie Jolie, toi et ton précieuse Fazo, on l'aime de plus en plus. ربي يحفظك، هادي كلامك حلو. شابة جوري جوري، ميرسي يا أحلى جوري. بصحتكم، شهيتوني، شهيناك في الجنة حنونتي إن شاء الله، شهيناك في الجنة. سهاكم عوف الله. درت رايك وتعاود وتقول لهم ديروا الملح، ديروا الملح والفلفل الكحل. ما شفت شوية كي على بالكم، mais هاو حقكم. ما قال لك ناس ملاح كانوا معاك عاقلين، ما غلطوش. برافو. عباك كنت تقرا بالنواظر ما يسبوش، ما دارولكش ما غضبانيني حايره، داروا شوية. C'est pas ma faute. انا بزاف عندي بالخف نتلقى. قلت يا يديك راه مليس. بالماء. والله غير مليس على دياولي. ليش فيهم شفتك جاها. والله غير مليس على دياولي. يا الله. جبيهم وشنو؟ ما فهمتش، ما نفهمش. مش شهادة، شهدت بزاف من كثرة ما تشهد. دور اخزر لهيك، اخزر اخزر. درت له هكذا شوفي موت يعيش الحالة اختي. صحتكم فيديو، ميرسي اختي. انا دولة فرحاني. ما فرحاني هذيك بزاف، هاجي مليحة. كملتي باش؟ شبعت الحمد لله. تيمو رامي. مصباح انت تدخل تيمو مانيش مع بالك بلي ما ياكلش. انا مات رامي. زولا غير انا هايلة والله. سلام اختي. هازو شابه وحنونه، ميرسي. Bon هاي ليك. ميرسي لحضوركم معنا، merci merci pour le partage، merci pour les j'aime، merci pour les commentaires، merci كي كنتو sages، merci كي كنتو حنونين. العمر والكبده، العمر والكبده. tonton راح يغسل المواعن جاب يا ربي. Tonton راح ينقي. هذا هو ما كاينش درت. Tonton oui راح نخلو له الدار سمانه، راح يديروا رايهم. من قبل سمعتهم يتفاهموا، واحد في النهار وواحد في الليل. بوعو يدير رايو في النهار ورامي يدير رايو في الليل. Les gardes corps تاع الدار هادو. اليوم عجبتيني كي طيبتي على 4 تاع الصباح. عو كان راقد والله غير غاطني وليدي والله. وهذاك الوقت ما كانش كاع الماكلة تاع برا ماشي، بصح كلاو les pâtes لحسوهم اختي. وزاد هكذاك وكلا تيمو. بعد نوريكم ومن بعد كي كمل ال live نوريكم les pâtes ديك البارح في الليل كيفاش ياكل فيهم تيمو. وبعد ندير لكم تصويره تاع تيمو كثروا ال j'aime فيها. كي خلاص ال live ندير لكم تيمو. قعدوا خير الله الله البارح. ماشي لو كان حنا جبناهم emporter ضربه بسرعة. كان عندنا شوية دجاج سباغيتي ni بصل ni والو، شوية توم قلي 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 طوماطيش قلي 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 les herbes، لازم نديرو les herbes مليح باش يجيو بنان. الرند ومن بعد كسرت السباغيتي لداخل ومرقت وغلقي عليهم حنونتي، ما تغليهم ما تستعملي والو حمري، خرجوا يهبلوا. انا دقت غير شوية مع راني، رحت ما قدرتش حتى نرقد. Imagine رقدت على 7 ونوض على 8:30. دوكا راسي يضرب تستاهلي كل خير فاز وربي يحفظك اختي، ولكن بالمثل يا عمري. صفحة أكل أختي، نهضروا غير على أكل لأنه صفحة أكل. حاجة واحدة أخرى أختي، أنت موجودة أنت في الصفحة على جال الوصفات، على جال الأكل. احنا لو كان ما جيناش الأكل والمحتوى والله ما ندور في السوشيال ميديا. بصح n'empêche كي نقصر ونضحك ولا معاكم. À partir من نهار الخميس إن شاء الله يكون عندنا un programme كيف كيف، نبدلو نخرجو. بصح هكذاك وراح يكونوا مطاعم للأكل وكاع هكذاك، وراح نديكم للأكل. الله غالب المحتوى تاعي الاكل، سمحولي البنات والله سمحولي. وحنا تربينا في الجزائر يرقدونا على الفطور، ينوضونا على الفطور، يرقدونا على العشاء، يرقدونا على الفطور، يرقدونا ينوضونا على الفطور، يرقدونا على العشاء. في الجزائر كاع 12 8 la pression اختي. حنا والفنا في الجزائر الاكل الاكل الاكل. كذبوا، تخمي على القهوه، تجيب الكرواسون والخبز الصباح، تلقاي باباك، الله يبقيه بالخير، الله عنداش، الله يرحمه، تلقاي باباك حاجة الاولى على 5 تاع الصباح، مزيان تحكنا ال boulanger تاعنا الكرواسون والخبز، يجيب الكرواسون والخبز، ومن بعد موراها يجيب لك القفه تاع القضيان تاع الفطور على 10. هذه على 5 الكرواسون والخبزه، موراها على 10 يحط لك القفه تاع القضيان، 9:30 ل10 على الفطور. ومن بعد روحي عند الخفافجي، عند الخفافجي تاع بيلكور، جيبي الخفاف، زيدي لا لقيتي عفسه واحدة اخرى ميلفاي ولا زيدي قهوة يعزو على 3 على 4، نكونوا جايين من المسيرة، هذيك الضربة تاع بيلكور، الحومه وال cartable، يا دلالي. هو يخلص القهوه، انت تقعدي تشوفي المسلسل وتبدا la panique تاع العشاء. ها اختي، وين كبرتوا نتوما؟ انتوما على بالي جيل تاني حنوناتي، على بالي جيل تاني. انا بدلت لكم même تاع الجيل المقصوف، نحيتها انتوما، نحيتها لكم. انتوما جيل تاني، انتوما جيل تاع التليفونات، ماشي كيما حنا، ماشي تاع الطياب. نوضي تلقاي يماك هكذاك à peu près كيوجعها راسها. حنا نروحو نجيبو بيتزا، الو بيتزا، اوه اختي اوه. كيما نتوما دوكا ما كاش الفطور، ما كاش العشاء، الو Deliveroo، جيب بيتزا. اسمع، يلا. الو جيب تكساس، جيب تاكوس. البنات الصغار نتوما، ماشي حنا، فطور عشاء 12، هذه هي صح. وحنا ولا الوقت دوك تبدل اختي، والله تبدل. بصح ما تنساوش les pizzas اللي راكو تروحو تشروهم يسقامو لكم 600 700، pizza géante يدير قريب 400 الف. كي تجيبو زوج pizzas géantes تاكل حقتو مليون. بصح كي تروحو تجيبو قفة من ال marché، الله الله، كي تعرفي. يسمى دوكا نتوما جيلكم وخده. عو مسكين كيغسل المواعن العاد، لو كان شوفي غير كي يكون في الدار، هذا القدر اللي قادرني اختي. الكرسي، الكرسي كي ينوض مع هو gentil ومربي، من داك كي ينوض الكرسي ما يرجعوش لبلاصتو. هاكي تقولي مسكين هاد العفريت، على بالو واش كاين، هاي الدار ليه دوك يشبع. شغلي مسكين. يعني تا هما يقولوها مسكين. لا لا، عادي وليت خلاص. حنا حبسنا يا عواد ما نرسمو، حبست انا، بدلت هادي تاع خدينا وخلاص. قالوا ما répondé ولا ما انت ما فهمتش ما فهم معناتها. قالت لي يا عمري مسكين، انت كمل العشاء. لو كان نقول لهم لونا يقولوا لي يا عمري مسكينه ما ت répondé. ربي يحفظك الزينة اختي بشرى، ربي يحفظك اختي العزيزه، ميرسي. يسلمك ام اولادي، ربي يحفظ لك اولادك ان شاء الله اختي العزيزه، ربي يحفظك، ميرسي. عندك الفاجئه، ربي يحفظك اختي، يعطيك الصحة على recette تاع الماكله، ميرسي مليكه. يا انا merci beaucoup. هادو ما نسيتهم. معلمه شنو؟ معلمه، ربي شحال نكره كلمة المعلمانيه. ماما كنعيطوا لها المعلمه، انا ما نحبش كلمة المعلمه، تلقيني اقسم بالله ما نحبها. قول بيش وما تقوليش المعلمة اختي، ما نحملش، ما نحملهمش في زوج. هما رامي دوكا كي يجي يلقاو شي ياكل. حنا كي نجو رايحين voyage هكذا. يا ولديني فازوا العالمية ني والو اختي بو عليا. مازال قعدت la viande hachée. عطينا هذاك ال sachet blanc مامي في هاد. دوكا على بالكم عو رايح double بلا double لاز. ما عرفتش هذوك اللي يعيطوا لك في زوج دب دب دب، دقيقة يلبس الفيستا تلقاوه يلاه بحبح كان انا وراح. يا اخي، درت لك العشاء. ها. تعشيتي ها؟ درت لك العشاء تعشي. شوفي، ما تقدريش تلوميني، خليت الدنيا ها. او تجمع. او رايح double plat، double glace. يا ناس، قولوا لها. او خارج، او يقول لك غسلت المواعين، طيبت العشاء، والله غير روح يا خو repos. شوفي. عندك صحيت، نحي هاد الهريسه، خلاص خبيها، ما شفتيش. والله عليك الكرسي ثقيل عليا. وين طلعوا الكرسي؟ هنا. يا الله، ضربي في راسي. انا ضربني في راسي، نبيني شبعانه. واش من فراز؟ انا شبعت، طلع الكرسي خويا. إيه، خلاص دقيقة برك. اه والله غير هادي ولا ما عجبتنيش. وشنو؟ واش كاين هنا؟ انا برك ضرب هنا، هاي اللي يقول هاك خو شحال نتقلق من جهة الفون. عباكم انا نقرا الناس هاك. شفتيها؟ شفت كلش، انا نشوف كلش. ها ودوكا. من جهة الصلاة. خلاص، ها ها ها. هي الدار راح تتندب، تتندب واحد كي راح تتندب. راح يولي راح تشتري. nettoyage nettoyage. هاكي انا نحب نفواياجي، بصح كي نولي ونخلي هاد العزازب رامي بعدا وخده، رامي تقاشرو كاع وخده، لازم نبروفيتي ال maximum، وخده وخده. والله غير تنحيها الخاطر عزيزين متلاتين، وربي يحفظ، ربي يحفظكم نتوما البنات. مادام نهارات لي يغسل لي مواعن مسكين يا اختي، ربي يحفظو الزينه، والله مليح المعاونه. والوقت اللي ولينا لي تهبطي للجزائر، حق بيت ربي غير تنخلعي تاني. كان لا في la famille تاعنا، حنا عندنا في la famille وراس بابا غير الرجال، غير تكذبي تكون موجده la baignoire، يجي يدوش لها الطفل وما شاء الله، يدوشوا يبدلوا les couches. حنا في la famille تاعنا ويغسلوا ويديروا كلش. حنا dynamique. انا خويا الله يرحمه عاش مع مرته شحال، الله يرحمه مخو شحال، 30 20. 30 سنه. لا لا سايمه، ماشي في عمرها 30، شبيك، في عمرها 28، هو مات صافي واش داز. تزوج؟ bon 26 هكا. تزوج 86. اه. 86. 96، مش من 86، انت حسبته. شكون؟ محمد 96. ها خلاص، ماشي 86، بعدها كمال تزوج في 84. احنا محمد، احنا تزوجنا قبل محمد، احنا تزوجنا 96 افريل. ايه، هو قبل، ايه خلاص يو. ايه، هو زوج 92. ايه 92، خو جايبو ل 86، حبيتني ندير ديقه في روحي، هاي غلط، بصح السويتش جاب 80 تاعك، ضربت في مخي ما امنش. 86 92، واش كاين؟ 6 سنين. ايه، parce que سلمى زايدة في التسعينات، 86 سما قد فريد، فريد في عمره زايد في 84، في عمره قريب 36 سنه. فريد وش بيك؟ في 35. 40 سنة فريد. ايه، وش لحق عامين، يا سبحاني. المفيد حياته كاع يتك هو يطيب في الدار، الله يرحمه. الله يرحمه. حياته كاع، mais ما يغسلوش، mais الطياب بالك مرتو طيبت خطره، غير كي بنتها كبرت jamais طيبت، غير هو. شوف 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 شوف. ما نشربش انا. ما تشربيش، ما تشربيش. ما تعطيني الرايب بال fraise. اه سينما. والله وتقول سوفري بحاجه. يوبلي دي تشربيه ولا ما تشربيهش؟ صعب الرايب. هاو يوبلي الرايب، الرايب. خلاص. وشنو؟ تيشو تعيش. les fermentés اه. عطيني هذوك الدوزان تاعو باش نطلعهم له، ما نحملش. سجليه. قراك ديسين عطاهم له في المساد وما خدمهمش. لا اه، جابوا ما هذوما هذوما. هذوما اللي خدمتو بهم. قالوا لا راجل لازم يعطوا له ديسين. لا لا، ماكدونالد هو جابوا. اه ماكدونالد. اختي شفت، بصحتك. انا لا اسمو يدير l'attention، يسميهم لك بالطوموبيل. يعرفوا. قسما بالله غير يسمي، شوفوا وين الدورة تلقاو دوزانو، وين الدورة تلقاو دوزانو. ميرسي، ربي يحفظكم، ميرسي. هيا عندي نطلعوا هنا يا رب الكريم. واش دارت في هذاك الطاس؟ ما درت فيها والو. هي. لا ما باش تاعها هذيك شغلها. هكذا البنات، تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. ولا غير عييت، هبطت غير باش ناكل. هيا هيا، bye bye. يعطيكم صحيتو. هيا bye bye. Bye bye فازو، take care، bye البنات، bonne nuit، bonsoir فازو، bonsoir. Tu es la meilleure، ربي يحفظك اختي. نتوما les meilleures وتبعوا les meilleures. كل وحده meilleure مركزه في راسها تبع les meilleures. Oui، بالناس رزينه اختي. ليلة سعيده، bonne nuit، merci beaucoup اللي كنتو معنا. Bye bye فازو، thank you. انا نستناكم تهبطوا وانتو تزيدوا تطلعوا اختي. ها خلاص، هاي 10 تاع الليل، عييت. على خير، bye bye، ربي يحفظكم ان شاء الله. انتو تانيك صبحوا بخير، ربي يهنيكم ان شاء الله. هيا هبطوا البنات، bonne nuit، bye bye فازو، bye bye عمري غدا، ربي يحفظك، ربي يحفظكم نتوما كاعيتك. T'es une femme de classe, j'adore. Merci beaucoup حنونتي إيمان، merci. Bonne nuit, bonne nuit فيفي. فازو عمري مينا. صبحي بخير فازو، صبحوا بخير، bonne nuit. حبيبتي عمري انتي. اليوم اللي راني قدرت نشوفك، اهلا يا عمري، ربي يقدرك ان شاء الله. ام ريان، احلام سعيده، هلا، احلام سعيدة ليكم كاع. تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. كانت معكم فازو، les délices de فازو، مباشرة من لندن اللي هي عاصمة بريطانيا العظمى. See you tomorrow. غدوه ان شاء الله الصباح 9:30 عندي rendez-vous نروح ندير شعري. Alors كونوا حاضرين غدوه 9:30، بالك ندير لكم un petit live من عند الحفافه. تهلاو، ليلة سعيده، وربي يحفظكم وربي يرزقكم وربي يهنيكم ان شاء الله. دوك ندير لكم تصويره شابه تاع السباغيتي تاع تيمو. Bonne nuit.